আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওবরাকাতুহ। ফজরের পরে কিছু দোয়া এবং আমল আজ আপনাদের কাছে শেয়ার করব ইনশাআল্লাহ। প্রথমে ৩৩ বার সুবহানাল্লাহ, ৩৩ বার আলহামদুলিল্লাহ, ৩৪ বার আল্লাহু আকবার আমরা ফাতিমি তাসবিহগুলো পরে শেষ করব। তারপর আমরা দোয়াগুলো পড়ব। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. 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 اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله. كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار.
اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الحق الملك المبين. لا إله إلا الله الحق الملك المبين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صادق الوعد الأمين. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صادق الوعد الأمين. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم عافيني في بدني. اللهم عافيني في بشري. اللهم عافيني في شمعي. لا إله إلا أنت. اللهم عافيني في بدني. اللهم عافيني في بشري. اللهم عافيني في شمعي. لا إله إلا أنت. اللهم عافيني في بدني. اللهم عافيني في بشري. اللهم عافيني في شمعي. لا إله إلا أنت. يا مقيت يا مقيت يا مقيت. يا مقيت يا مقيت يا مقيت يا مقيت. يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق. يا رزاق يا رزاق. يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد. يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب يا مجيب. يا مجيب يا مجيب يا مجيب. يا باسط يا باسط يا باسط يا باسط يا باسط. يا باسط. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على
إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد